السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نخدم معاكم الكوريجي ديال ليكزامان ديال الكترونيك انالوجيك لا سيسيون نورمال 2021 2021. دونك حاولت ما امكن انني ندير واحد الكوريجي اللي سامبل لهذا ليكزيرسيس 2 ديال ليكزامان. مهم تبعوا معايا دائما، ما تنساوش تاخذوا ورقه وستيلو وتبعوا معايا لا ميثود كيفاش غادي نحل هاد ليكزيرسيس هذا. دونك التمرين كما كتشوفوا انا حاولت ما امكن كتبته في الورقه بحال هكا كما كتشوفوا هنايا. دونك فلتر دو سيكوند اوردر ستركتور دو سالونكي. دونك هذا هو السيركوي ديالنا كما كتشوفوا. عندنا دو كوندونساتور وعندنا دو ريزيستانس وواحد لامبليفيكاتور اوبيراسيونيل، وهنايا عندنا واحد طونسيون دونطري وهنايا واحد طونسيون دو سورتي. مزيان. دونك لي كيسيون، لا بروميير كيسيون سي كالكولي لا فونكسيون دو ترانسفير كومبلكس اللي هي اش جي اوميغا كتساوي طونسيون de sortie à la tension d'entrée. La deuxième, c'est d'exprimer la pulsation naturelle oméga et le coefficient d'amortissement epsilon. Après, la dernière question, c'est le diagramme de Bode. Donc, أول حاجة غادي نحددوا la fonction de transfert ديالنا هنايا، وغادي نوريكم هنايا لا ميثود كيفاش غادي نحصلوا على هاد la fonction de transfert. Donc كما كتشوفوا عندنا هنايا سيركوي هكا داير. انايا خدمت هنايا غادي نخدم هنايا بلي دو ميثود بجوج. غادي نخدم تيوريم دي ميلمان او ديفيزور دو طونسيون. دونك كما كتشوفوا هنايا عندنا في هذا البوين غادي نخدم ميلمان، وفي هنايا كما كتشوفوا هنا عندنا واحد السيركوي هنايا بحال ديفيزور دو طونسيون. دونك غتبعوا معايا كيفاش غادي ندير نخدم هاد لا فونكسيون دو ترانسفير. دونك اول حاجه غادي نخدموا ميلمان، دونك يعني في ا. اول حاجه نخرجوها هي في ا في هذه النقطه. كما كتشوفوا عندنا هنايا في في ا عندنا 3 ليني دائما. ملي كنشوفوا عندنا هنايا 1 2 3. دونك اش غادي نديروا هنايا؟ عندنا في ا كتساوي هي في او، هنايا في او على زد سي. هذه هي الليني الاولى، هي في او سور زد سي. لا ليني الثانيه هي هذه. كما كتشوفوا هنا عندنا هنايا في اس، وهنا ما كاينه حتى شي ريزيستانس حتى لهنايا. دونك هنايا تكون عندنا في اس على ار 2 زائد في اس سور ار 2 زائد هاد لا لين الثالثه اللي هي زد سي، يعني هي في اس على زد سي. كلشي على 1 سور زد سي زائد 1 سور ار 2 زائد 1 سور زد سي. حتى لهنا مزيان. هذه هي في ا. دونك غادي نسامبليفيو، يعني غادي نديرو في ا كتساوي هي في او سور زد سي زائد هنا غنعملو في اس فاكتور دو 1 سور ار 2 زائد 1 سور زد سي. مزيان. وهنايا عندنا 1 سور زد سي زائد 1 سور زد سي هي 2 سور زد سي زائد 1 سور ار 2. دونك هذه هي في ا اللي خرجنا بالتيوريم د ميلمان في الشكل ديالنا في السيركوي. دونك دابا غادي نجيو للنقطه اللي قلنا ديال ديفيزور دو طونسيون. غنستعملوه هنايا كما كتشوفوا هنايا، غنستعملوه هنايا وعندنا في ا هنا. دونك طونسيون ديفيزور دو طونسيون في اس كتساوي هي ار 1 سور زد سي زائد ار 1 فوا في ا. دونك غادي نكتبوا هنايا في اس اكوا ييغال ديفيزور دو طونسيون غنستعملوه في هذه النقطه هذه. دونك هي R1 sur ZC plus R1 fois VA. حتى لهنا متفقين معايا؟ دونك في ا غادي نعوضوها بالاكسبرسيون ديالها اللي لقينا بميلمان. دونك كتعطينا هي في اس. الغرض ديالنا ديما حنا كنقلبوا على في اس سور في او، يعني طونسيون دو سورتي على طونسيون دونطري. دونك هذه R1 sur ZC plus R1. في ا شنو هي عندنا؟ هي هذه غنعوضوها بالاكسبرسيون ديالها، هي في او sur ZC زائد في اس sur 1 sur R2 زائد 1 sur ZC كلشي على 2 sur ZC زائد 1 sur R2. مزيان. حتى لهنا متفقين معايا؟ دونك هنايا غادي يبقى غير المات دي كالكول حتى نخرج في اس سو في او. دونك تبعوا معايا. في اس كتساوي
هي R1 sur ZC plus R1. غادي نحاول ما امكن نسبق باش نسامبليفي بهذا هو الاول فوا غادي هنايا نوحدوا المقام لتحت ونوحدوا المقام الفوق باش نسهلوا علينا المأموريه. يعني زد سي فوا ار 2 هنايا جوج ار 2 زائد زد سي. مزيان. وهنايا عاوتاني الفوق غتعطينا هنايا هي ديريكت غنديرها هنايا حتى هي ار 2 زد سي المقام واحد هي هنايا ار 2 زد سي. دونك هنايا في او فوا ار 2 زائد في اس فوا هنايا حيت غادي توحد المقام لداخل غتولي هنايا زد سي ار 2 زائد زد سي. دونك متفقين معايا حتى لهنا مزيان. الا ما تفهمتش لكم القضيه هنا غادي توحد المقام ديالها دابا بوحدو تعطيك هي ار 2 زد سي والفوق زد سي زائد ار 2 فوا في اس. من بعد توحد المقام ديال هادشي كامل والمقام الواحد هنا غيكون عندنا هو ار 2 زد سي وهنا خاصها ار 2 يعني غضرب في ار 2 وفي اس في هادشي ار 2 زائد زد سي. متفقين معايا؟ دونك غادي نسامبليفيو بهادي غتعطينا هي في اس كتساوي هي ار 1 sur ZC plus R1 fois VE R2 زائد VS facteur de R2 زائد ZC sur 2 R2 زائد ZC. دونك غادي نخدمو بهاد ليكسبرسيون هذا. دونك غادي VS كتساوي دونك غتعطينا هنايا زد سي بلس ار 1 فاكتور دو ار 2 زائد زد سي. مزيان. وهنايا تعطينا الفوق هي غادي نشرو عليهم ار 1 دونك تعطينا هي هنايا في او ار 1 ار 2 زائد في اس ار 1 facteur de R2 plus ZC. C'est bon مزيان. دونك هنايا غادي نكملو هنا دونك هنايا غادي غنردو هذه للطرف الاخر هنايا كما كتشوفوا غنرد هذه لهنا ونحسب. دونك تعطينا هي VS facteur de ZC plus R1 facteur de 2R2 plus ZC. هادشي كله كتساوي لينا هي VE R1 R2 زائد VS R1 ديال R2 بلس ZC. ما درت والو غير جبت هاد ليكسبرسيون رديتو لهنا كيساوي هادشي. دونك مزيان. غادي نجيو دابا هنايا نسامبليفيو. حنا علاش كنقلبوا على في اس سور في او. دونك هنايا عندنا في اس وهنايا في او وهنايا في اس. دونك غنرد في اس عند في اس ونعمل بها. دونك تعطينا في اس فاكتور دو زد سي بلس ار 1 فاكتور دو 2 ار 2 زائد زد سي. هذه غادي ترجع لهنا تولي ناقص هنا تعطينا هي ناقص R1 فاكتور دو R2 بلس ZC. هادشي كله كيساوي لنا VE R1 R2. مزيان هكا. دونك حنا كنقلبوا على VE سور VE. دونك غادي نردو هذه لهنايا VE سور VE كتساوي لنا هادشي R1 sur fois R2 sur هادشي كامل. دونك ZC زائد R1 facteur de 2R2 plus ZC ناقص R1 facteur de R2 plus ZC. هذه هي VS sur VE. دونك غادي نشرو هنايا. دونك VS sur VE كتساوي R1 R2. دونك غنشرو هنايا زد سي فوا هادي تعطينا هي جوج R2 زد سي زائد زد سي او كاري
زائد جوج R1 R2 زائد R1 زد سي ناقص، نشرو هادي عاوتاني R1 R2 ناقص R1 فوا زد سي. حتى لهنا مزيان. دونك انا غادي نسامبليفيو. هنايا عندنا مثلا هنايا جوج R1 R2 ناقص R1 R2 غتعطينا واحد، وعندنا هنايا R2 زد سي هي هادي، وهنايا R1 هنايا R1 زد سي اللي كاينه هنايا. دونك كتعطينا هنايا في اس سور في او كتساوي هي R1 فوا R2 على هنايا. دونك هادي غتمشي معاها وحده هنايا، و R1 زد سي غتمشي. دونك كتبقى لنا R1 R2 سور 2 R2 زد سي زائد زد سي او كاري، وهنايا بقات لنا وحده زائد R1 فوا R2. مزيان حتى لهنا متفقين. دونك كاش غادي نديرو دابا؟ غادي نعوضو. هنايا غنعوضو كل زد سي نعوضوها بالاكسبرسيون ديال في او كتساوي هي R1 فوا R2 سور هنايا هنايا 2 R2 زد سي هي جي سي اوميغا زائد واحد على جي سي اوميغا لو تو او كاري زائد R1 فوا R2. دونك انا غنوحدو المقام ونطلعو ونقادو هاد الاكسبرسيون هادي في اس سور في او كتساوي هي. هنايا غادي نوحدو المقام هنا لتحت بالجي سي اوميغا او كاري، جي سي اوميغا لو تو او كاري غتعطينا هنايا هي جي جي سي اوميغا او كاري R1 R2 هنايا زائد حيتاش هنا كاينه وحده دونك كتعطينا هنايا زائد 2 جي R2 سي اوميغا، وهنايا زائد واحد. متفقين معنا؟ وهنايا R1 R2. مزيان. دونك في اس سور في او اكوا ايغال هي غنطلعو هذه الفوق تعطينا هي موان جي او كاري هي موان R1 فوا R2 سي او كاري اوميغا او كاري. مزيان. هنايا لتحتاني غنكونو هنايا واحد، هادي واحد زائد 2 جي R2 سي اوميغا ناقص R1 R2 سي اوميغا او كاري. هذه هي اش دو جي اوميغا ديالنا كما كتشوفوا. دونك هنا دابا غادي نشوفوا كيفاش نخرجوا لا بولساسيون و لو كوفيسيون دامورتيسمون. تبعوا معايا الطريقه. دونك كما كتشوفوا عندنا هذه هي في اس سور في او اللي لقينا. دونك دابا نشوفوا نخرجوا اوميغا 0 و الكوفيسيون دامورتيسمون من هاد ليكسبرسيون هذه. دونك عندنا هنايا اوميغا او كاري، دونك هادشي اللي هنايا غادي يولي هي واحد على اوميغا 0 او كاري. دونك هذه غادي نردوها جي، دونك كتولي عندنا هي جي اوميغا او كاري سور اوميغا 0 لو تو او كاري. غنوريكم كيفاش. واحد زائد 2 جي R2 سي اوميغا زائد جي اوميغا سور اوميغا 0 لو تو او كاري. دونك هنايا شنو درت؟ اوميغا 1 سور اوميغا 0 او كاري، هادي اوميغا او كاري. هادشي اللي الاخر حيدو هاد الموا هي الجي، حيدو الجي وحيدو هاد اوميغا او كاري. داكشي اللي بقى كيتسمى ليا هي واحد على اوميغا 0 او كاري. دونك عندي هنايا هي اوميغا 0 او كاري كتساوي عندي هنايا هي 1 سور R1 R2 سي او كاري. متفقين معايا؟ هاد الناقص هي الجي حيدوها، وهاد اوميغا او كاري حيدوها، غتبقى لينا هي R1 R2 سي او كاري. دونك اوميغا على اوميغا 0 يعني واحد على R1 اوميغا 0 او كاري كتساوي هي واحد على R1 R2 سي او كاري. دونك اوميغا 0 اش كتساوي لينا هنايا هي 1 سور سي راسين دو R1 R2.
حتى لهادي. دابا هنايا فهمتوا معايا مزيان هنا كيفاش درت وهنا كيفاش درت. هذه هي البولساسيون ديالنا علاش كنقلبوا. دابا غادي تتبعوا معايا شنو غادي ندير في هاد ليكسبرسيون هادي باش نخرجوا الكوفيسيون دامورتيسمون. دونك عندنا في اس سور في او كتساوي هي جي اوميغا سور اوميغا 0 لو تو او كاري مزيان على واحد في بلاصتها زائد هاد ليكسبرسيون كله غادي نكتبو 2 جي ار 2 سي اوميغا. متبعين معايا؟ هذا خليته بوحدو. غادي نضرب هنايا ونقسم على اوميغا. غنضرب ونقسم على هادي بحال ما درت والو، يعني سي غاسين ديال ار 1 ار 2 على سي غاسين ديال ار 1 ار 2. متفقين معايا؟ زائد جي اوميغا سور اوميغا 0 لو تو او كاري. حتى لهنا مزيان ياك؟ دونك اوميغا غادي نحيدوها، وهذه واحد على اوميغا واحد على هادشي، هذه كلها واحد على هادشي كيتسمى هو اوميغا 0. دونك غنكتبو هنايا، نكتب لكم باش تفهموا مزيان. جي اوميغا لو تو او كاري هنا واحد زائد 2 جي ار 2 سي فوا اوميغا على اوميغا 0. شنو اللي بقى لي هنا؟ سي غاسين ديال ار 1 فوا ار 2، ما تنساوش هادي، زائد جي اوميغا سور اوميغا 0 لو تو او كاري. دونك مزيان. الوغ اش غادي ندير هنايا؟ سمحوا لي حتى لهنا حيدوها، هاد البارتي هادي حيدوها حيت درت فيها خطا، هنا حيدوه. دونك هنايا عندنا اوميغا 0 كتساوي هي 1 سور سي غاسين ديال ار 1 ار 2. دونك الا رديت هاد سي غاسين ديال ار 1 ار 2 كتساوي هي 1 سور اوميغا. غنكتبوها هنايا، هادي امبليك سي غاسين ديال ار 1 ار 2 كتساوي ليا هي 1 سور اوميغا 0. متفقين معايا؟ سمحوا لي هنايا راه درت واحد الخطا، ردوا البال هنايا. دونك غادي نجيو من هنا لهنايا. دونك في اس سور في او كتساوي هي جي اوميغا سور اوميغا 0 لو تو او كاري. غادي نجيو هنايا واحد زائد 2 جي ار 2 سي اوميغا، وهادي هي اوميغا هي 1 سور اوميغا 0. دونك تعطينا هي فوا اوميغا سور اوميغا 0 فوا واحد على سي غاسين ديال ار 1 فوا ار 2 مزيان، زائد جي اوميغا سور اوميغا 0 لو تو او كاري. سمحوا لي راه درت خطا هنايا. المهم انا نعاود نشرحها لكم، حيت شنو قلنا لقينا بلي اوميغا 0 كتساوي هي 1 سور سي غاسين ديال ار 1 ار 2. دونك سي غاسين ديال ار 1 ار 2 كتساوي هي 1 على اوميغا 0. شنو عندي انا هنايا؟ عندي اوميغا وعندي هذه كلها كتساوي هي 1 على اوميغا 0. دونك هي اوميغا على اوميغا 0، وبقات لي هاد الغاسين. دابا غادي نجيو غير نسامبليفيو هنايا ونختزلو باش نخرجوا لك الكوفيسيون ديالنا. دونك جي اوميغا سور اوميغا 0 لو تو او كاري واحد زائد دونك 2 جي. هنايا غنسامبليفيو بواحد السي غتمشي، وهنايا ار غاسين ديال ار 1 غتبقى لنا ار 2 على غاسين ديال ار 1 فوا ار 2. دونك الا ضربنا هنايا فوا غاسين ار 2 وقسمنا على غاسين ديال ار 2 اش غتعطينا؟ غتعطينا ار 2 غاسين ار 2 هنايا، وغتعطينا هنايا غاسين ديال ار 1 غاسين ار 2 فوا غاسين ار 2 تعطينا هي ار 2. غنكتبها باش ما نرونكمش. دونك هنايا تعطينا هي اوميغا سور اوميغا 0. هنايا تبقى لي هنايا ار 2 فوا ار 2 غاسين ديال ار 2 سور غاسين ديال ار 1 فوا ار 2. راه ضربت هنايا في غاسين 2 ار 2 وقسمت عليها، فهمتوا؟ بحال ما درت والو، زائد جي اوميغا سور اوميغا 0 لو تو او كاري. غنكمل هنايا. دونك هنايا فين وصلت؟ دونك هنايا ار 2 غاسين ديال ار 2 غاسين ار 2 فوا غاسين ار 2 تعطينا هي ار 2، ومع ار 2 اللي الفوق غتسامبليفيا. دونك تبقى لي ار 2 سو غاسين ار 2 سو غاسين ار 1. دونك
اش دو جي اوميغا اش كتساوي ليا هنايا؟ هي جي اوميغا سور اوميغا زيرو لو تو او كاري كلشي على واحد زائد دو جي اوميغا سور اوميغا زيرو فوا غاسين ديال هنايا قلنا خلاص غتعطينا هي غاسين ديال ار دو سور ار ان. مزيان تفاهمين معايا؟ يعني غتعطينا غاسين ار دو فوا غاسين ار دو تعطينا هي ار دو، و ار دو مع ار دو غتمشي تبقى لنا غاسين ديال ار دو سور ار ان هي هادي زائد جي اوميغا سور اوميغا زيرو لو تو او كاري. هذه هي اش دو جي اوميغا ديالنا. متفقين معايا؟ شفتوا؟ نتمنى تكونوا فهمتوا. دابا نوريكم البلساسيون شنو كتساوي و الكوفيسيون ديالنا شنو كيساوي. يعني اش دو جي اوميغا كتساوي هي جي اوميغا سور اوميغا زيرو لو تو او كاري كلشي على واحد زائد دو جي. هذا هو الكوفيسيون ديالنا اوميغا سور اوميغا زيرو زائد جي اوميغا سور اوميغا زيرو لو تو او كاري. دابا غادي نجيو هنايا غادي نديرو افيك لا كيسيون 2 لا جواب ديال لا كيسيون 2 افيك اوميغا زيرو ايغال 1 سور سي راسين ديال ار 1 ار 2 اي ايبسيلون الكوفيسيون دامورتيسمون ايغال راسين دو ار 2 سور ار 1. هذا هو لا ريبونس ديال لي دو كيسيون الاولين. سمحوا لي راه طولت عليكم حيت فيها الكالكول وبغيت نفهم لكم مزيان كيفاش. دونك غادي نجيو دابا لا كيسيون الاخر اللي هي الدياغرام دو بود. غادي نعوضوا هنايا. دونك جي او كاري تعطينا هي ناقص و اوميغا سو اوميغا زيرو هي اكس، دونك تعطينا ناقص اكس او كاري. دونك تعطينا هي اش دو جي دو اكس كتساوي هي موان x au carré sur 1 plus 2g epsilon de x ناقص x au carré. هذه هي الفونكسيون دو ترانسفير ديالنا. وغادي نحسبوا ليها الجي دي بي ونحسبوا لها لا فاز ولي ليميت ولي ليميت ديال الجي دي بي ولي ليميت ديال لا فاز ونتراسيو لا كورب ديالنا. وما تنساوش تدرسوا امتى كتكون عندنا ماكسيمال هادي. دونك هاد لا فونكسيون هادي بحالها لقيتها في الفلتر باس او دوزيام اوردر نفس لا ريزوليسيون اللي غادي دار لهاد الفونكسيون هادي. يعني غترجعوا للفيديو ديال فلتر باس او دوزيام اوردر راه نفس الفونكسيون غادي تجاوبوا على نفس لا ريبونس اللي درت في لا كيسيون الاخرى ديال جي دي بي ولا فاز والدياغرام هي اللي غدار لهاد الفونكسيون حتى هي حيت لا ميم فونكسيون الا رجعتوا تشوفوا. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا وشرحت لكم بواحد الطريقه اللي هي فاسيل زعما سامبل وصلكم الميساج. ونتمنى ان شاء الله يكون خير. ان شاء الله تفاليديو من لا سيسيون نورمال كاع ما تحتاجوا تخدموا هذا ليكزامان هذا. وبالنسبه للناس اللي راجعين سيسيون غاتراباج ماشي مشكل بريباريو وما تنساوش انكم باش ما تفشلوش يعني خدمتوا بزاف ديال لي زيكزيرسيس عرفت واش غتكونوا خدمتوا بزاف ديال التمارين. كاين اللي كان اللي غيكون طاح على هذا التمرين كاين اللي ما خدموش وجاه ليكزامان صعيب ولا شي حاجه. المهم ما تفشلوش يعني واخا تعاودوا تقراو داكشي اللي ديجا خدمتوا ماشي مشكل ما فيها باس. عاودوا بريباريو عاودوا نفس لا ميثود اللي خدمتوا بها نفس لي زيكزيرسيس اللي خدمتوا عاودوا طلعوا عليهم حيتاش دائما لا سيسيون غاتراباج كتكون شويه سهله على لا سيسيون نورمال. وهذا الشيء اللي بغيت نقول لكم. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هذا التمرين مزيان حيتاش زعما حاولت ما امكن ندير واحد لا ميثود باش تفهموا كيفاش لا سوليسيون ديال هذا ليكزيرسيس. سمحوا لي. دونك بون كوراج الله يسر لكم الامور ان شاء الله كل شيء يدوز بخير وعلى خير. ما تنساوش دائما كنقولها لكم تابوناو عندي في لاشين باش يوصلكم دائما الجديد. وما تنساوش ما ديروش لي جيم ولي لايك وبارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش كل شيء يستافد. اي بون كوراج الله يعاونكم. ميرسي بوكو.